آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا دائم يا بر يا ذل يا أحد يا صمد يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك أستغيث. صلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا قدير يا داعي يا بر يا ذل يا عبد يا صمد يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك أستغيث. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا دائم يا فرد يا ذل يا عبد يا صمد يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك أستغيث. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا كريم يا داعي يا بر يا ذل يا عبد يا صمد يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك أستغيث. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا قدير يا داعي يا بر يا ذل يا عبد يا صمد يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك أستغيث. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا قديم يا داعي يا بر يا ذل يا عبد يا صمد يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك أستغيث. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا قديم يا داعي يا بر يا ذل يا عبد يا صمد يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك أستغيث. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا قديم يا داعي يا بر يا ذل يا عبد يا صمد يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك أستغيث. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا قديم يا داعي يا بر يا ذل يا عبد يا صمد يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك أستغيث. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا قديم يا داعي يا بر يا ذل يا عبد يا صمد يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك أستغيث. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. हमें इबादत करनी हो, साफ करने को सही करे, सही कराए, स्वास्थ्य को गिराए।